الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله على ما أعطانا من الإنعام ووفق لنا لإتمام فريضة الصيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي هدانا دين الفطرة التي فطر عليها الأنام، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله مؤسس شرائع الإسلام صلى الله تعالى عليه وسلم ما دامت الليالي والأيام، وعلى آله وأصحابه الذين بلغوا عن النبي صلى الله عليه وسلم الشرائع والأحكام. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الإسلام دين الفطرة. قال تعالى: فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم. فأباح لنا الإسلام ما تقتضيه الفطرة السليمة والعقل القيم، وإن العيد والسرور مما يقتضيه الطبع السليم، فشرع لنا العيد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. وقال عليه الصلاة والسلام: فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باها بهم ملائكته فقال: يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله؟ قالوا: ربنا جزاؤه أن يوفى أجره. قال: ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء، وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم، فيقول: ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات. قال: فيرجعون مغفورا لهم. ألا وإن من شعائر الدين في هذا اليوم صلاة العيد والاستمتاع لما بعدها من الذكر وإخراج ما وجب من صدقة الفطر. وتجب صدقة الفطر على من ملك نصابا يوم العيد. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تعد قبل خروج الناس إلى المصلى، وهي من متعلقات الصيام، شرعت طهرة للصائم من اللغو والآثام. ومن متعلقات صيام رمضان صيام 6 من شوال. قال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر كله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله العلي الكبير المتعالي عن التشبيه والنظير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدير. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله البشير النذير، صلى الله تعالى عليه صلاة تليق بجنابه القدير، وعلى آله وأصحابه أولي المنافع والفضل الكبير. وبعد، يا أيها الناس اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وحافظوا على أداء الفرائض والسنن. ألا وإن الله تعالى جعل هذه الأعياد إقامة لذكره وتذكارا للجنان، فأكثروا ذكر الله
الله وما والله وزكوا أنفسكم بالتوبة وطهروها وأيقظوها من سنة الغفلات وذكروها فإن لكم موعدا لن تخلفوها وموقفا بين يدي الله تعالى لا بد أن تقفوه وإياكم وحب الدنيا فإن حب الدنيا رأس كل خطيئة وإياكم محدثاتها وإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلالة وعليكم بامتثال السنة فإن في امتثالها فلح الأمة وإن السنة تهدي إلى الجنة. وقال عليه الصلاة والسلام الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وقال عليه الصلاة والسلام أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. وأرض اللهم عن الباقين من العشرة وعن الذين بايعون تحت الشجرة وأرض اللهم عن عمي نبيك حمزة العباس